السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ انا مستر عمرو، وان شاء الله هنكمل مع بعض الجيومتريك كونسبتس، وهنبدأ في الجيومتري. واول ليسون معانا وهو الجيومتريك كونسبتس. الجيومتريك كونسبتس او الدرس ده اصلا بيفرض ان هو بيعرفك على الحاجات يعني يعتبر مش جديدة، بس بديفينيشنز وحاجات لازم تكون ايه ذهنك حاضر فيها وتكون عارفها كويس جدا، لان هتكمل معاك باذن الله. let's get started. خلينا نبدأ. أول حاجة موجودة معانا وهي the simplest and the easiest thing in the geometry وهي ال point. لما يكون عندنا point like this، عندنا point أو point تانية point تالتة. لو أنا جيت قلت لك مثلا شايف البوينت دي، هتقول لي which one of them، أنهي واحدة فيهم، أنت تقصد أنهي واحدة فيهم. فبالتالي عشان كده so you have to put a letter. بتحط الليتر بس بيكون capital letter زي كده maybe X maybe Y. I don't care about the letters. أنا مش مهتم بالليترز، بس عشان لما أجي أقول لك مثلا إيه إحنا في البوينت X، فتبقى عارف إحنا فين بالظبط، أو البوينت Y أو البوينت Z whatever يعني. فالبوينت هي عبارة عن إن هي doesn't have any size and it's often represented by a dot. يعني هي موجودة وبنعتبرها إن هي dot, and we usually name the point by using the capital letters. ودايما بنستخدم الكابيتال letters عشان نسمي البوينت دي. تمام. والبوينت دي بتستخدم when we can use it to determine the location of any point. يعني بنستخدم الليترز دي عشان نحدد اي point احنا نقصدها. طب what I want to do right now, I'm gonna just to try to connect between both of these two points together. انا اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هوصل ما بين التو points، فبالتالي هيطلع لي حاجه اسمها line. فطلع لي حاجه اسمها line، بس خلي بالك ان اللاين ده احنا بنقول عليه ان هو it has a start point and end point. يعني هو كان ليه نقطه بدايه ونقطه نهايه. نقطه بدايه كانت عباره عن x، ونقطه النهايه كانت عباره عن y. and اللي انا عملته what I did ان انا I tried to connect between both of these two points. انا حاولت ان انا اوصل ما بينهم، فطلع معايا خط. فبالتالي lines are made up of points and it has a start point and end point. يعني بيكون عبارة عن خط وان هو ليه نقطة بداية ونقطة نهاية، and you can use the ruler to get the length of the line segment. وحضرتك تقدر تستخدم الرولر زي كده عشان تقدر تجيب اللينث maybe 5 سنتيمتر 6 سنتيمتر I don't care، مش مهم. بس المهم ان هو ايه، ان انا هقدر استخدم الرولر عشان اجيب الطول بتاعها او اللينث بتاع اللاين سيجمنت. فعشان كده احنا بنقول the line segment is a set of lines consisting of two distinct points of all points between them when we try to join both of these two points together. طيب يعني لما بنحاول نوصل ما بين التو بوينتس دول بنوصل او بنحصل على اللاين. What about ray؟ الديفينيشن التاني ده كان اسمه line. ولما بنيجي نعمل representation او نمثله بنكتب xy وبتحط symbol اللي هو زي كده which mean xy. The next definition it will be ray. And ray it will be the same thing of the line. يعني ray هو اللاين segment، بس الاختلاف ان هو we have a start point but we don't have an end point. يعني احنا عندنا في start point it will be x اللي هي x and it keeps going ومكمل from the other direction to infinite. ومكمل ان هو بنقول عليه اللي هو مكمل forever. It keeps going forever from the other direction. يعني هو بنعتبره ان هو ليه start point but we don't have end point. So لو اخدت بالك if you try to compare، لو حضرتك عايز تقارن، وطبعا بنديله السيمبل ده، ولو حضرتك عايز تقارن between اللاين segment array you will find a line segment is a subset of the ray. طيب هتقول لي ايه السبست ده يا مستر عشان مش فاكر حاجه. بصوا يا جماعه، هي الفكره كلها ان احنا عندنا قصه السبست دي لما بيكون عندنا something smaller. طبعا احنا عندنا لما يكون حاجه صغيره and another part is a greater. طبيعي جدا it makes sense that the smaller part is a subset of the greater part. يعني عندنا جزء صغير بيكون دايما بيكون جزء او الحاجه الصغيره بتكون دايما جزء من حاجه كبيره. فاحنا بنقول ان اكس واي لان هو ده اللاين سيجمنت اللي هو صغير، فبيكون جزء من الري لان الري اكبر. بعد كده عندنا الستريت لاين. والستريت لاين it has neither start point nor end point. والحمد لله بقى ده لا ليه start point ولا ليه end point, and you can represent it by using
arrow like this. طبعا وتقدر تستخدم او تقدر تمثله بارو زي كده. وطبعا خليني اقول لك ان احنا لو عايزين نعمل compare, if you want to make a comparison between the line segment like this xy, هنقول ساعتها انه is a part or is a subset of xy as a ray is a subset of xy as a straight line. يبقى اكبر حاجه موجوده معانا هي دلوقتي الstraight line. طيب خلينا نروح لحاجه تانية وهي الانجل. طيب ايه هي الانجل؟ خلينا نتفق مع بعض ان احنا عندنا ايه the angle. الانجل طبعا هي عباره عن ان احنا نقدر نقول ان الانجل هي عباره عن union between two rays. I mean if we have here ray like AB, عندنا هنا ray اسمه AB and another ray اسمه AC. لو أخدت بالك إن AB and AC both of them have the same vertex. الاتنين دول ليهم نفس الفيرتكس. فعشان كده أنت لو أخدت بالك لما نيجي نقول when two rays share a common vertex, لما two rays دول بيشتركوا في نفس الفيرتكس والفيرتكس دي كانت عبارة عن ايه، فبالتالي بنسميه angle. يبقى الانجل هي احنا بنقول عليها union between two rays او بنقدر نقول عليها ان هي ايه the two rays intersection in just one point لما يحصل intersection او يتقاطعوا يعني او يتقابلوا في point. فبالتالي لو اخدت بال حضرتك عشان كده لو جالك حاجة بقى question بيجي ايه بيكون a little bit tricky، يعني بيكون في تريكات صغيرة. فلما يجي يقول لي AB union AC اظن واضح جدا. خلينا نعملها بكالر تاني، خلينا نعمل ايه لو اظن واضح جدا ان ال A is a common vertex between the first ray and second ray. فبالتالي الناتج اللي هيطلع هيكون عبارة عن angle، واللي هي هتخلي بالك ان الفيرتكس دايما في الميدل وهتبقى اسمها BAC. Let me give you another example. في got here XY يبقى دايما لما يجي في الامتحان يقول لي XY كاري union XZ كاري هيطلع لي ايه؟ هيطلع لي angle اسمها، خلي بالك الكومن دايما في الميدل يبقى YXZ. تمام. دي اول بوينت، يعني ايه ده الموضوع بالنسبه لنا. حاجه تانية احنا عندنا الروتيشن. ممكن على سبيل المثال حد يجي يقول لي ان هو عباره عن rotation of one of them، بنجيب مقدار الروتيشن بتاعي. يعني انا لو عندي هنا XY و XY دي لفت anti clockwise زي كده فبقت XZ، فده بنقول عليه rotation rotates، يعني XY rotates to be XZ. احنا عايزين نجيب the value of rotation، يعني مقدار الدوران ده. طبعا عشان بنجيب مقدار الدوران we use something is called degree. طيب خلينا نبدأ في types of the angle. دلوقتي هندخل على point تانية و types of angles. أنواع الانجل. Number one we have an acute angle. خليني أقول لك إن acute angle اوكي لا في الأول في زيرو، يعني خلينا نبدأ من أول حاجة الزيرو. Number one we have zero angle. والزيرو انجل دي عشان تفهمها كويس هي الميجر طبعا واضح جدا انه اكيد طبعا هيكون it will be zero، مش محتاجه، يعني الزيرو انجل اكيد هتكون زيرو. طب فهمني يا مستر يعني ايه. So let me give you an example. If we have here ray like AB، احنا عندنا هنا ray اسمه AB. تمام يا مستر اوكي. وعندنا ray تاني مثلا ونفترض اسمه AC. تمام اوكي. عندنا ray تاني اسمه AC. لو الray ده تمام اوكي اتحرك وجي على الري ده بالظبط، ساعتها هو ما دارش او مقدار الدوران the value of rotation طبعا زيرو. فبالتالي ساعتها بنقول عليها coincident which mean ان هما يعني زي مثلا التو هاندز بتاع الساعة بيقفوا على نفس على 3 مثلا، بيبقوا الاثنين على 3، يبقى احنا ساعتها الروتيشن او الديجري بتاع الروتيشن will be زيرو، فدي بنسميها زيرو ديجري. خلينا نروح للانجل الثانيه وهي عباره عن وهي هتبقى عباره عن acute angle. والاكيوت angle هتبقى more than 0 degree and less than 90. يعني الاكيوت دي بتبقى عباره عن حاجه more than 0 يعني اكبر من الزيرو in the same time في نفس الوقت هي عباره عن less than 90 وفي نفس الوقت اصغر من ال 90. طيب خلينا ندينا example like مثلا 21 degree
ممكن تبقى 21. وكلمة acute أصلا معناها little. يعني إيه little؟ يعني أنا لو أخدت بالك أنا عندي هنا نفترض إن AB ray و AC و AC ray تاني. لو أخدت بالك إن مقدار الدوران أو الروتيشن صغير the value of rotation not too much مش كبير. تمام. فبالتالي احنا بنسميه acute. والاكيوت ساعتها هيبقى more than zero. يعني لازم يكون في عندنا هنا constraints او عندنا في قيود. لازم يكون اكبر من زيرو and less than on the same time. وفي نفس الوقت لازم يكون less than 90. maybe 21. ممكن يكون 21. ممكن يكون 25 30 40 degree 70 80 degree. but اهم حاجه او الكونديشن بتاعنا doesn't exceed ما يعديش 90. doesn't exceed 90 يعني ما يعديش 90. as long as it doesn't exceed 90 so we can consider it as an acute angle. طالما ما عداش 90 احنا بنعتبره هو acute angle. طيب how can I read it؟ ازاي اقراها يا مستر؟ عشان اقرا الانجل you can read it طبعا بتبدا C A B. you can read it as C A B وبتحط علامه الانجل او السيمبل بتاع الانجل او ممكن العكس تقول B B AC او ممكن تكتفي بانجل او الفيرتكس بتاع الانجل اللي هي اسمها ايه. ده النوع التاني وهو الاكيوت. تمام. طيب خلينا نروح للنوع التالت وهو الرايت. الرايت you will find it exactly 90. يعني الرايت بالظبط 90 يا مستر. طيب يعني ايه يا مستر؟ يعني بتكون two rays union between two rays one of them بيكون horizontally and another one vertically كده. وبنحط هنا a little square to help you to identify the right angle triangle. يعني بنحط little square ده أو المربع الصغير ده عشان يعرفك إن دي right angle triangle. و right exactly 90. ما ينفعش إن هي لا more than 90 ولا less than 90. ما ينفعش 91 by the way. طيب حلو جدا. طب افرض يا مستر جه قال لي حاجة مفروض إن احنا هنعرف إن في حاجة جديدة أو قياس جديد وهو إن احنا عندنا هنا مثلا for example إن كل 1 degree بتيكوال معايا 60 minute. يبقى each 1 degree equal 60 minute. وال 1 minute بتيكوال معايا 60 second. يعني ايه مثلا؟ يعني انا مثلا على سبيل المثال لو جه قال لي determine the type of the triangle حدد نوع triangle وجاب لي 89 degree and 60 minute. خلي بالك ان 60 minute دي اصلا انت الطبيعي اغلب الطلبه هتيجي تقول لك acute يا مستر ليه؟ لانه less than 90. لا استنى it's not right because you have to convert it. you have to turn it. you have to turn it from minute to be degree. حضرتك لازم تحولها من minute to be degree. فاحنا عارفين ان كل 60 so you have to add 1 فهتزود 1 so it will be 90 degree which means it's going to be right. فمعنى كده ان دي right not يعني معنى كده ان هي مش ايه مش an acute. النوع الثالث أو النوع الرابع هو عبارة عن an obtuse angle. obtuse angle. والobtuse angle you will find obtuse angle more than 90. لازم تكون more than 90 and in the same time less than 180. ممكن تبقى 91 by the way 91 وتبقى 91 degree obtuse. What about 100 obtuse يا مستر 120 obtuse. طب ليه more than 90 يا مستر؟ What about 130 obtuse 140 as long as it doesn't exceed طالما هي doesn't exceed 180 so we can consider it an obtuse. So وتلاقي الشكل بتاعها بتكون more open يعني ال rotation أو مقدار the value of rotation is more than the value of rotation of right and acute. يعني بتلاقي مقدار الدوران اللي حاصل في ال obtuse angle أكتر من ال right وفي نفس الوقت أكتر من ال acute angle. طيب what about the exactly 180؟ ال exactly 180 بنسميها straight angle. ال straight angle exactly 180. ال straight 180 بالظبط وبتكون straight شبه كده وساعتها دي بنقول عليها straight. And the last one will be reflex. وهتلاقي ان ال reflex more than 180 and less than 360. يعني اكتر من ال 180 وفي نفس الوقت اقل من 360. والشكل بتاعها بيكون كده مقدار الدوران طبعا كبير فبيكون بالشكل ده. فممكن تبقى عبارة عن 200 degree فنقول عليها reflex.
ممكن تبقى 300 reflex 350 reflex 210 reflex 250 يعني all of these angles are reflex. كل الانجلز اللي قدامك دي احنا بنعتبرها ايه؟ انها reflex. ودي كده التايب بتاع الترينجل. خلينا بقى ناخد ايه a very important question right over here. Complete the following two tables. Number one, measure of angle ABC equal to 45. عايز نوع كل واحدة. طالما 45 less than 90 so it will be an acute. يبقى دي نوعها acute angle. What about 180? Straight, and here exactly 180 so it will be straight. 200 دي more than 180 يبقى خلي بالكم دي أكتر من 180. احنا متفقين مع بعض. خلي بالكم احنا عندنا هنا في النص right. أصغر من right acute more than right obtuse angle. بعد كده عندنا الستريت والأكبر من الستريت هو ريفلكس. طيب حلو جدا. طيب دي 200 يعني أكتر من 180 يبقى ريفلكس. دي 150 obtuse angle. Exactly 90 it will be right. What about 94? It's more than, actually it's pretty clear that it's more than 90. دي أكتر من 90 so it will be obtuse angle as long as it's more than 90 so we can consider it or classify it as obtuse angle. What about 89 and 60? So let me give you an example here. طيب آخر واحدة دي عبارة عن 89 degree and 61. خلي بالك ان دي 61 مش 60 اللي قلت لك عليها من شويه. هتقول لي يعني ايه؟ يعني انا عارف ان هي هتبقى عباره عن 89 يعني ال 60 اللي موجوده دي هتزود 1 عليها so it will be 90 فهتبقى عباره عن 91. هتقول لي ماشي يا مستر رايت. اقول لك لا ثانيه ال1 اللي موجود ده هخليها obtuse. هتقول لي بس ده 1 minute. اقول لك تمام حتى لو 1 minute احنا متفقين ان هي لازم تكون 90 just 90 تبقاش اي حاجه تانية. 90 and 1 minute لا خلاص دي تعتبر ايه obtuse angle. خلينا نروح للي بعدها. هنا جاي بيقول لي انا عايزك how can I figure out the reflex. يعني ايه؟ وازاي اجيب الريفلكس بتاع اي انجل؟ بص لو افترضنا على سبيل المثال ان احنا عندنا هنا measure of angle ABC equal to 60 degree and right over here he wants from you to tell him about the reflex. How can I figure out the reflex? To be able to get the reflex so you have to subtract 360 from the angle. I'm sorry the angle from 360 so it will be 360 minus 60 يعني minus 360 من أي angle موجودة فبالتالي it will be 300. What about if we have here something like measure of angle XYZ which equal to 100 degree and right now I want to get the reflex. So you can follow the same steps that I have done. يعني ممكن تتبع نفس الخطوات so it will be 360 minus 100 so it will be طبعا واضحة جدا 260. so يلا نكمل. Number one he gives me هو مديني هنا 135 طبعا يبقى 360 minus 135 تمام اللي هي it will be 360 minus 135 اللي هي it will be 225. What about the next 360 minus 58 يعني عشان اقدر يعني بتبع نفس الخطوات اللي هي it will be 360 minus 58 وطبعا انت ممكن تستخدم الكالكوليتر وتجيبها. طب اللي بعدها يبقى 360 minus 80 so it will be 280. نفس القصة كده 260 and so on ودي ما تقلقش منها. دي هتبقى عبارة عن 52.5 عادي جدا يعني ممكن تعملها بالكالكوليتر بتاعتك 52.5 وهتطلع معاك 307.5. خلينا ندخل بعد كده على الجزء الثاني من الدرس. عندنا هنا بعض الديفينيشنز او التعريفات اللي حضرتك لازم تكون عارفها وهي حاجه اسمها two adjacent angles. وباختصار two adjacent angles اللي هي two angles اللي احنا بنقول عليها they have a common vertex in common side and the other two sides on opposite sides. So او بنقول عليها ان هي next to each other. يعني افترضنا على سبيل المثال ان انا عندي هنا two angles زي كده. طيب خلينا let me name it. خلينا نسميها مبدئيا اول angle
دي لو حضرتك حاولت تقراها هي تبقى عبارة عن angle اسمها ZYX. طيب والانجل التانية LYZ. أظن واضح جدا إن في common vertex اللي هي هلونها لك بلون تاني عشان تبقى واضحة في ذهنك، اللي هي انجل واي أو الفيرتكس واي. دي معناها إن هي common يعني إيه؟ يعني تم الاشتراك فيها في الأول وفي التاني. دي حاجة. الحاجة التانية إن واضح جدا إن في عندنا common side، ده كده اسمه common side. إحنا نقدر نقول إن دول two adjacent لما يتوفر الشروط اللي هقولك عليها. ايه هي الشروط دي؟ اول حاجه لازم يكون في common vertex، يعني يكونوا مشتركين من نفس الفيرتكس، وده اوريدي فعلا حاصل، لان فعلا احنا عندنا انجل اسمها ZYX وعندنا انجل تانية اسمها LYZ، فبالتالي هم اشتركوا فعلا في نفس الانجل في نفس الفيرتكس. تاني حاجه لازم يكون التو اذر اللي هو هلونهم لك بلون تاني دول لازم يكونوا in the opposite side، يعني يكونوش في نفس اتجاه الكومن، يعني الكومن لازم يبقى في اتجاه والاثنين التانيين دول بيكونوا في اتجاه تاني، وفعلا ده حاصل. خلينا نروح بقى لحاجه تانية ونشوف بعد كده الديفينيشنز والتعريفات اللي بعد كده. عندنا حاجه مهمه جدا وهي حاجه اسمها complementary angles. والcomplementary angles دول angles بيكون السم بتاعهم exactly 90. يعني ايه يا مستر؟ يعني لو افترضنا على سبيل المثال ان هو جاي هنا he gets you that the angle ABC equal to 60 degree. Complements دي معناها ان حضرتك مفروض تكملها عشان تبقى 90، فبالتالي هي ناقصها كام؟ هتقولي طب وانا هعمل ده ازاي؟ So you have to subtract the angle from 90. So it will be 90 minus 60, it's going to be 30. يبقى ال 60 الكومبلمنتس بتاعها ايه؟ الكومبلمنتس بتاعها 30. What if we have another thing like the angle A equal to 70 degree complements يبقى complements ايه؟ يبقى ساعتها هقول له complements 90 minus 70 so it's going to be 20. يبقى الكومبلمنتس بتاعها 20. وعشان تفهمها اكتر احنا لو عندنا انجل زي كده والانجل دي مثلا نفترض ان هي 30، فانا عايز اخليها تبقى right. ما هي complements معناها ان انا عايز اخليها تبقى right، واحنا عارفين ان right بيكون one ray horizontally and another one upright or vertically. طيب ال 30 يبقى لها كام عشان تبقى 90؟ يبقى بقى لها 60 which means that وده معناه ان 30 بتcomplements 60 والعكس 60 complements ايه؟ complements 30. تعال نشوف الاكزام الكويستشنز ازاي بتيجي في الامتحان. في بعض الاحيان بيجي يسالك في الامتحان ويقول لك acute angle complements الاكيوت انجل complements ايه؟ هقول له الاكيوت الكومبلمنتس او اللي يعني بيوصلها ل 90 بيكون acute زيها. What if we have another thing like right angle complements right angle complements ايه؟ هقول له right angle complements 0، يعني right الكومبلمنتس بتاعها 0 والعكس بقى، يعني الزيرو بيكومبلمنتس ايه؟ طيب وهنفهم دلوقتي ايه الزيرو بيكومبلمنتس رايت. الحاجات دي مهمه جدا ولازم حضرتك تبقى عارفها. هتقولي طب ليه؟ هنا right angle which means it's going to be 90 degree. هو بيقول لك ال 90 باقي لها كام عشان تبقى 90؟ طب ما هي already 90 يبقى باقي لها كام؟ يبقى الباقي او remainder will be 0. طب العكس الزيرو انجل باقي لها كام عشان تبقى 90؟ طب ما هي زيرو اصلا مش معاها حاجه خالص، يبقى باقي لها ال 90 كلها، فبالتالي بنقول ان الزيرو كومبلمنتس بتاعها هو هيكون رايت. طيب خلي بالك بقى من النقطه دي. احنا عارفين ان احنا عندنا رايت زي كده، تمام؟ الرايت زي كده ده شكل الرايت، تمام؟ الاوتر سايدز بتاع الكومبلمنتري بيكونوا perpendicular. ركز بقى في النقطة دي. لو جه سألني في الامتحان وقال لي outer sides of the 2 complementary،
outer sides بتاعت two complementary هقول له perpendicular. مهمة جدا وبتيجي ساعات كتير في الامتحان يسألني عليها، بيقول لي the outer sides of the two complementary هقول له perpendicular. خلينا ندخل على حاجة تانية وهي supplementary. والsupplementary معناها ان احنا بنوصل الانجل تكون 180، يعني بيكون السم بتاع two angles بيبقى 180. يعني لو جه وقال لي the measure of angle A equal 120 بتسبلمنتس ايه؟ يبقى ساعتها هقول له ان ال 120 بتسبلمنت ال 60. طيب جبتها ازاي؟ يبقى 180 minus ال 120 equal to 60. طيب لو عندنا measure angle B which equal to 60 degree بتسبلمنتس ايه؟ يبقى ساعتها هقول له انه بتسبلمنتس يبقى 180 نفس القصة minus 60 so it will be 120. طب what if we have 90 the measure of angle X مثلا equal to 90 بتسبلمنتس ايه؟ طبعا نفس القصة يبقى 180 minus 90 so it will be 90. خلينا نروح لحاجة تانية عشان نفهم أكتر. طيب لو جه في الامتحان وجاب لي بعض الحاجات اللي أنا لازم أكون صاحي ومركز قوي فيها. لو جه قال لي في الامتحان ال acute angle بتسبلمنتس ايه؟ هقول له ان ال acute angle بتسبلمنتس obtuse angle. طيب ال obtuse angle بتسبلمنتس ايه؟ يبقى انا عارف ان ال obtuse angle بتسبلمنتس an acute. وخليني اوضح لك. يعني انا لو عندي هنا straight line زي كده، هو انا لو عندي هنا acute وعايز اكملها عشان تبقى straight يبقى ناقص لها ايه عشان تبقى 180؟ ناقص لها obtuse angle. والعكس ال obtuse ناقص لها ايه عشان تبقى straight يبقى ناقص لها acute. طيب الرايت بتسبلمنتس ايه يا مستر؟ الرايت بتسبلمنتس رايت زيها. ولو جه سألني على الستريت بتسبلمنتس ايه؟ يبقى ساعتها هقول له ان الستريت بتسبلمنتس زيرو. ولو جه سألني على الزيرو بيسبلمنتس ايه؟ يبقى ساعتها هقول له ان الزيرو بيسبلمنتس ستريت. واخر حاجة موجودة ولازم حضرتك تركز فيها، لو جه سألني على outer sides of two supplementary هقول له on the same straight line. خلينا اشرحها لك. on the same straight line يعني ايه؟ يعني لو عندي two angles زي كده وبيسألني على دول، انا عارف ان هم supplementary، بيسألني على outer side يبقى ساعتها ال outer side واضح جدا ان هم on the same straight line. وكده يبقى خلصنا الليسون بتاعنا. see you the next time ان شاء الله. باي باي.